السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحقيقة النهاردة عايز أعمل حلقة هتبقى مهمة جدا بالنسبة لكم، مش بس علشان خاطر موضوعها ممكن يكون مثير للاهتمام بالنسبة لكتير من جماهير الكورة، لكن أهميتها إن الحقيقة سمعت معلومات كتيرة جدا جدا كلها غير سليمة وكلها مش مظبوطة عن موضوع بيهم كتير من الجماهير، وهي المشكلة اللي كانت حصلت ما بين محمد الشيبي لاعب بيراميدز وما بين حسين الشحات لاعب النادي الأهلي. طبعا أنا مش هدخلك في تفاصيل المشكلة والخناقة لأن الدنيا كلها شافتها وكله شافها وكله تابعها واللي قطع فيديوهات وحطها إلى آخره. لكن الحلقة النهاردة موضوعها هيتكلم إيه اللي هيحصل مع حسين الشحات الفترة اللي جاية، لأني شفت كلام كتير زي ما قلت لك من شوية كله بيدور حوالين إن محمد الشيبي هيتوقف طالما راح للقضاء العادي، لأن خلي بالك كلها مجموعة أسئلة أكيد بتدور في أذهانكم كلكم. النهاردة إن شاء الله هجاوبك وهجاوبك كلام منطقي وكلام قانوني مليون في المية. اللي متابع القناة عندي عارف ان انا وقت مرتضى منصور ومشاكله عملت حلقتين، حلقة فيها انا الوحيد تقريبا في مصر اللي كنت بقول لكم على عودته وتوقيت عودته ورجع، والحلقة التانية قلت انه هيتعزل وتوقيت عزله وده اللي حصل بالفعل، وهحط لك الحلقتين دول اما في الاي او في الديسكريبشن او في الوصف. يعني الاسئلة اللي ممكن تكون بتدور في اذهانكم كلكم هي عبارة عن ايه؟ دلوقتي محمد الشيبي لما راح فكر ان هو يحرر محضر في قسم الشرطة ضد اللي حصل من حسين الشحات، ورفق معاه السي دي ورفق معاه الفيديو اللي فيها سب وقذف موجود منه واللي فيها ضرب وتعديه عليه بالضرب. الكل هنا طلع وقال لك ان محمد الشيبي هيتوقف لو الاهلي اشتكى في الاتحاد الدولي ان لجأ للقضاء العادي، وكله مشي ورا السكه دي، والكلام ده غلط والكلام ده مش مظبوط. وهقول لك ليه دلوقتي بنصوص مواد القانون اللي موجوده، وبالعقل والمنطق هنناقش القصه مع بعض. دلوقتي طبعا النيابه فتحت تحقيق في القصه واستدعت حسين الشحات وقالت انه واجهته طبعا بالاتهام اللي محمد الشيبي اتهموا ليه من التعدي عليه بالسب والقذف والترويع. دي كلها على فكره حاجات موجوده في تحقيقات النيابه، الجرائم اللي انا بقول لك عليها دي كلها، لان في جريمه حسين الشحات ارتكبها في هذه الواقعه ومش هيعاقب عليها لان هو لم يتقدم ضدها ببلاغ، وهقول لك عليها هي ايه. طبعا حسين الشحات انكر في تحقيقات النيابه كل التهم الموجهه اليه، وقال ان دي نرفزه ملعب وده امر عادي، واستشهد الحقيقه بشهاده اكتر من لاعب وتحديدا 4 لاعبين من ضمنهم الشناوي وقفشه وكهربا ضمن الناس اللي طلب حسين الشحات ان النيابه تستمع الى اقوالهم عشان ينفي هذه التهمه عن نفسه، وصدر قرار النيابه باخلاء سبيله بكفاله 10000 جنيه. اخلاء السبيل هنا ده مش معناه ان القضيه انتهت، عشان في ناس قالت كده برضو، بصحح ليك المعلومه دي وبقول لك ان اخلاء سبيله معناه ان القضيه هتبقى موجوده وهتتداول وهتاخد قصتها عادي، لكن حسين الشحات مش هيكون قيد الحبس، هيكون بره اذا دفع الكفاله، وده اللي حصل بالفعل، هو دفع الكفاله وخرج، لكن القضيه ما زالت مستمره وما انتهتش بدفع الكفاله. مهم قوي ان انا اصحح لك المعلومه دي. طيب بعد كده اللي ممكن يتم ايه او المفترض اللي يتم ايه؟ خلينا نقول انك انت عندك الواقعه اللي موجوده الثابته اللي الناس كلها بتتكلم عنها عشان شفناها بعينينا، هي واقعه السب وواقعه الضرب اللي حصلت. دلوقتي اي حد ممكن يروح يقدم شكوى او ادعاء او الى النيابه المختصه على اعتبار ان هي تحقق في واقعه معينه حصلت، وده اللي حصل من الشيبي وحصل من حسين الشحات في الموقف بتاعه. بالمناسبه عشان في ناس قالت ان حسين الشحات حرر محضر مضاد للمحضر بتاع محمد الشيبي، الكلام ده ما حصلش ومش موجود. انا بقول لك وقائع ثابته، علشان في ناس اتكلمت وقالت لك ان هو راح وحرر محضر هو كمان عشان يكون محضر قصاد محضر زي ما القصه كلها عارفينها، الكلام ده ما حصلش. حسين الشحات بيحاول بس يدرأ التهمه عن نفسه او القصه اللي هو واقع فيها والمشكله اللي موجود فيها. هنا عندك في قاعده الجماعه القانونيين عارفينها كويس جدا واللي بيشتغلوا في مجال القانون، قاعده اسمها الخاص بيقيد العام. الخاص بيقيد العام يعني ايه؟ ركز الله يخليك عشان مهم قوي الحته دي. يعني ايه الخاص بيقيد العام؟
يعني انا عندي النهارده في قانون عام بيحكم القصه اللي هو قانون العقوبات، ده في حاله التعدي او في حاله الجريمه اللي احنا بنتكلم عنها او جنحه الضرب اللي بنتكلم عنها دي، ده قانون العقوبات. الناحيه الثانيه في قانون خاص بينظم المساله وهو قانون الرياضه. قانون الرياضه اللي هو رقم 71 لسنه 2017. القانون ده في ماده تحديدا ماده 84 بتقول لك بيعاقب بالحبس مده لا تقل عن سنة وبغرامة 1000 جنيه ولا تزيد عن 3000 جنيه. الكلام ده معناه ايه؟ معناه ان هنا حسين الشحات هيطبق عليه قانون الرياضة، وحط تحت قانون الرياضة دي اكتر من خط، لان زي ما قلت لك الخاص بيقيد العام، مش هنبص لقانون العقوبات لان بيقابلها الناحية التانية في قانون العقوبات المادة 242 عقوبات اللي هي بتطبق عليها دي الحالة. لكن بما ان الموضوع حصل في ملعب كورة وبسبب رياضة يعني وممارسة رياضة، يبقى هيطبق قانون الرياضة اللي هو بيقول الحبس سنة زي ما قلت لك من شوية. طيب الناس اللي جت بقى وبتقول لك ان حسين الشحات لو اشتكى او النادي الاهلي لو اشتكى وقال ان الشيبي لجأ الى القضاء العادي هيتوقف، الكلام ده غير سليم وغير صحيح بالمرة قانونا. ليه؟ لان انت هنا اللاعب هيعاقب او هيحاكم بداية قبل ما نشوف ان كان، لان احنا طبعا ما نقدرش نقول ان كان هو مدان عشان يعاقب او ما يعاقبش طالما الموضوع كده التحقيقات وبالتالي هيحل المحكمة بعدها. ما نقدرش ان احنا نقول هل هو يعني مدان ولا غير مدان، لكن هنا محاكمته او التحقيقات بتاعته هتتم وفقا لقانون الرياضة. يبقى اذا الموضوع ما فيش فيه مخالفة. الكلام ده لو هو هيعاقب طبقا لنصوص قانون العقوبات، يبقى انت هنا في الحالة دي هقول لك هنا في خرق لقانون الرياضة وفي تدخل، وهنا يبقى الشيبي في مشكلة. انما عشان نقول الشيبي مش في مشكلة يعاقب طبقا لقانون الرياضة الشحات اذا طلع مدان، ده فعلا اللي بيحصل، وبالتالي مفيش اي نوع من انواع التدخل. عشان كده بعض العقلاء بدأوا في النادي الاهلي ان هم يتدخلوا ويتكلموا ويطلبوا ان يحصل بعض المناقشات ما بين اللعيبة عشان يحصل تنازل من الشيبي. لانك لو سألتني على وجهة نظري الشخصية القانونية في الجزئية الخاصة بواقعة الشيبي وحسين الشحات، حسين الشحات موقفه سيء جدا وهو مدان وفقا للأوراق والكلام اللي موجود اللي اطلعت عليها وشفتها، وبقول لك هو موقفه في موقف صعب. طب الحل ايه عشان حسين الشحات يخرج من هذا المأزق؟ مفيش حل، الا حل واحد بس هقول لك عليه. وخلي بالك ان اي حد هيقول لك حاجه زي كده مش عشان هو مختلف مع وجهه نظري هقول لك انه هيكون غلطان، لا، عشان هي دي الحقيقه. الحل الوحيد في القصه دي لحسين الشحات ان محمد الشيبي يتنازل، وده اللي بيحاول يعمله دلوقتي المسؤولين في النادي الاهلي، ومنتظرين لحين في وجهتين نظر هنا. وجهه نظر اولى بتقول لك بعد كاس الامم الافريقيه يحصل قعده ويتنازل فيها اللاعب بعد ما يحصل الصلح بينهم هما الاثنين. في وجهه نظر يقول لك احنا هننتظر لحكم اول درجه، لو حكم اول درجه ادام حسين الشحات هنطعن عليه وبعد كده نفكر ان يكون في تصالح. اخر حاجه هقول لك عليها في حلقه النهارده الجزء الخاص بالتهمه اللي لن يعاقب عليها حسين الشحات هو موضوع سبه للدين، لان ده مش موجود في قلب الشكوى. طبعا كلكم عارفين ان دي ممكن يعاقب فيها لازدراء اديان وكله طبعا يعني عارف هذه الجريمه. لكن حسين الشحات ما تقدمش في شكواه او في المحضر اللي عمله بحاجه بتقول او بيشتكي فيها بالجزء ده، عشان كده بيكتفى فقط باللي اشتكى بيه حسين او الشيبي لحسين الشحات، وهو الضرب والترويع والسب والقذف. ده كان ملخص لكل القصة كلها. أتمنى إنك تحتفظ عندك بالحلقة دي علشان هترجع لها وهترجع لها قريب جدا، لأن فيها كل ملخص اللي حصل في قصة الشيبي وحسين الشحات. أشوفكم إن شاء الله في حلقة جديدة.